السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. نتمنىكم ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ونلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. المهم البنات، اليوم غنخدم معكم هاد الرشمه هذه. كتجي زوينه ديروها في جلابه اولا في قميص اولا خفيفه. المهم هي راه صغيره، راه ما عريضاش بزاف. بغيتو تكبروها راه تقدر تكبروها. المهم انا درت البارحه هاد الشونتيو وقلت نشاركه معكم اليوم ان شاء الله. وهذا غادي ناخذ الكروشي والخيط. انا كنخدم على 4 الشعرات. غنديروا حلقه سحريه بحال هكا ونخرجوا تحت منها الخيط. نديروا سلسله، من بعد راه نخرج صبعنا. سدوها شي شويه، سدوها كاع البنات عفوا. غادي ندير غير سلاسل. سلسله، جوج، ثلاثة، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25. معناتها البنات 25 سلسلة. وزدت 3. غندور يدي على الكروشي. هاد 3 اللي كنطلعو بهم كعمود، غنفوت 1 2 3 نضرب فيها السلسلة الثالثة، كنضربو فيها. غنديرو بحال الاقواس، نديرو 2 سلسلات. ندور يدي على الخيط على الكروشي ونحسب تاني 1 2 3. نضرب الرابعة، 1 2 1 2 3. نضرب في 4 السلسلة الرابعة، 1 2 1 2 3 4. نديرو سلسلة 2 سلسلات عمود. ندير تاني 2 سلسلات. نحسب تاني 1 2 3 4. القوس الاول 1 2 3 4 5. غادي نكبرها شويه البنات. هذه غندير 6، 1 2 3 4 باش تبان شي شويه الخدمه. عفوا ما دورتش الخيط. دابا غادي نطلع 1 2 3 4 5.
5 السلاسل اللي درت هنايا. غادي ندور الخيط على الكروشي وغنجي لاول عمود نديرو فوق منه عمود. شويه راه كتجي صعيبه في هاد الاول ومتلقايش فاش تشدو. وغادي ندير في هاد الفراغ هذا غادي نخدم عليه 2 اعمده، 1 2، وغندير فوق العمود عمود، وغادي نجي فوق الفراغ الثاني غندير فوق منه 2 اعمده. دابا غنعمرو بالاعمده، وفوق العمود حتى هو غنديرو فوق منه عمود، وفي الفراغ حتى هو 2 اعمده، فوق هاد العمود عمود. تنخليو غير الفراغ الاخير هو اللي ما غنخدموش عليه، كيبقى لنا فراغ من هاد الجنب وفراغ من هاد الجنب ما كنخدموش عليهم، كنخليوهم خاويين. فوق العمود ما قبل الاخير عمود، غندير 2 سلسلات وغندير في هذا الفراغ عمود باش يتكون عندنا واحد الفراغ. هانتوما البنات غادي نطلع ب5 ديال السلاسل، وغندور الخدمه ديالي، ندور الخيط على الكروشي، وغادي نجي اول عمود نديرو فيه عمود، نخدمو الاعمده، ثلاثة 4. هانتوما البنات من بعد ما كملت هنا الصف كله غير اعمده، كيبقى لي العمود الاخير كنخدمو شويه، راه كيكون قاصح وصعيب، حاولوا معاه تدخلوا فيه الكروشي. كنديروا 2 سلسلات، تقدروا تشدوا الا بغيتوا تشدوا في السلاسل بحال هكا تشدوا فيهم، ديروا عمود تيجيكم هنا داك الفراغ. 1 2 3 4 5. ديما تنطلعوا في الجناب 5 بحال كنديروا 3 سلسلات ديال العمود و2 سلسلات اللي كنديروا بهم الفراغ. تنجيو للعمود كنديروا عمود وكنعمروا كلشي بالاعمده حتى الاخير. بما الطريقه البنات راه مفهومه، هذه ما محتاجش انني نبقى نشرحها لكم، حيت كلشي كتبقاو تخدموا نفس الطريقه، تمشيو وتجيو تمشيو وتجيو. تنكمل ونرجع لكم. هانتوما البنات من بعد ما درت 5 صفوفات ديال الاعمده، 1 2 3 4 5. هذه كبر من هذه شي شويه، هذه درت فيها غير 4، هذه فيها 5 الفراغات و4 ديال الصفوفه، هذه فيها 6 الفراغات، 1 2 3 4 5 6، وفيها 5 الصفوفه ديال الاعمده باش عامره من الداخل. المهم الا بغيتو تكبروها شي شويه ديرها كبيره شويه على هذه، هاد صغيورين بزاف الا بغيتهم يبانوا شي شويه. دابا غادي درت هنا الفراغ الاول، درت 2 سلسلات، نفوت 2 اعمده ونضرب في الثالث، غنديرو هنا الفراغات 2 اعمده 2 سلاسل عفوا وعمود. جوج سلاسل
عمود، 2 سلاسل، العمود الاخير. خدمه مزيره، 2 سلاسل، عمود في هذا الفراغ باش نسترجعوا الفراغات ديالنا. هي رجعت لينا مربع، هي هادي. دابا البنات باش نصايبوا وحده اخرى فوق منها بحال الثانيه، غادي نسرح الخيط ونرجع لكم ان شاء الله. دابا البنات اللي بقينا هنا، من هنا غادي نخدموا الثانيه، من هنا غادي نبداو ان شاء الله الثانيه. غنديروا السلاسل كما درنا في الاول، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 كما درنا في الاول. وغادي نزيد 3 باش تنطلعوا، 1 2 3. غندور في الخيط على الكروشي، وغادي نفوت 1 2 3، نضرب في الرابعه. ممكن ما بدينا في الاولى كنبداو الثانيه وكنديروا عمود، نديروا 2 سلسلات، نديروا 1 2 3 4. ماشي على هنا فاش كتكون شويه واعره شي شويه باش تشدي في هاد السلاسل. 1 2 1 2 3 4. نفس العدد اللي درنا غادي نعاودو نديرو 6 الفراغات اللي كانوا عندنا في الاول، تديروهم عاوتاني 1 2 3 4 2 3 4. واحد جوج 1 2 3 4. نديرو 1 2. الفراغ الاخير كيجينا في القوس، في المربع اللي في الثانيه. هانتوما البنات تكونوا عندنا 6 ديال الفراغات. الاخير كنشدوه في هذا الفراغ هذا ديال الاولى باش تعرفوا فين غادي يشد، باش يبقى وحده لاصقه في وحده. طلعوا 3 4 5 السلاسل. غندور الخدمه وغادي نشد في العمود الاول، صافي البنات. وغادي نبدا نعمر الاعمده فوق هاد الفراغات كما الاولى. جوج اعمده في كل فراغ، وكل عمود فوق منه عمود. لو بغيتو تكبروها حتى كبر من هكا تقدروا تكبروها. المهم شوفوا نتوما الحجم اللي بغيتو، غادي تخدموا بداك وحده صغيره وغتشوفوا الحجم اللي بغيتو ديك الساعه راه غتزيدوا فيها. كل هذاك فوق العمود نديروا عمود. تيبقى ليا الفراغ الاخير. غادي نكمل البنات، راه الفيديو طوال، غادي نعاود نكمل باش نرجع نكمل لكم شنو غنديروا من بعد في الحاشيات.
ها هي البنات من بعد ما كملتها حتى هي شفتوها كيفاش كتجي. المهم البنات ردوا البال باش يجيكم هذا المربع ماشي مستطيل، باش ملي تركبوها تجيكم بحال هكايا. المهم انا غادي نبقى غنوريكم دابا اللي غادي الدرس، اولا نتوما شوفوا اش بغيتو ديروا، اما غرزه البيكو اما شي اي درس صغير غديروه في الجناب ديالها. انا غادي ندير جوج سلسلات. انا كيعجبني هاد الدرس اللي غادي ندير، كيجي باين شي شويه. نديرو جوج سلسلات وكنديرو نص عمود في نفس المكان، كنخرجوه جوج مرات باش كيجي باين شي شويه. وغنتقل الفراغ الثاني نديرو جوج سلسلات، كندور الخيط على الكروشي وكنرجع هنا للخلف وكنخرج دقه واحده، ما كنديرش عمود، كندير نص عمود. بغيتو ديروا غرزه البيكو ديروها. هذه جات باينه، كنديروها جوج مرات. كنتحول الفراغ الثاني وكندير جوج سلسلات، كنرجع للخلف ديال دوك جوج السلسلات وكنخرج ندير نص عمود. كنعاود المره الثانيه ندير نص عمود، كنهبط الفراغ الثاني نصف عمود الاول، نصف عمود الثاني، ندير الفراغ اللي من موراه. كلشي غندورو عليها بحال هكايا باش نفينيوها. نجي لهاد الفراغ بالثلاثين، نصف عمود. كنجيو لهاد الوسط هنا، غنديرو هنا غرزة حشو وغادي نمشي للفراغ الثاني واللي غنخدم فيه. الا عمرتو حتى ديك اللي قلت لكم ديروا فيها غرزة حشو، الا عمرتوها كتجي شويه ما مقاداش، ديروا فيها غرزة حشو وانتقلوا للمكان الثاني. هانتوما باش ملي ديروا لها بحال هكا راه هاد الجوجات كيتلاقاو تيسدوا هذاك الفراغ. هانتوما البنات انا غادي نكمل، ملي غنكملها نرجع لكم. ها هي البنات من بعد ما كملتها قلت لكم غير هاد الجوج غتبعوا نفس الطريقه. ملي كتفينيوها بهاد الضرسه هي كيفاش كتجي، راه كتركب بحال هكايا. بالنسبه للبنات الا بغيتو تخليوها هكا راه تخليوها، ديروا فيها شي حجيرات انا غنحط لكم تشوفوا الديكور. المهم اقتراحات وصافي. انا هادشي اللي عندي دابا في الدار. ممكن انكم ديروا هاد الحجيرات في الوسط ولا شي حجيرات اخرين يكونوا صغار. انا عندي غير هذه وحده، ممكن تخليوها هكاك خاويه ما ديروا فيها والو. اللي عندي منها غير وحده اللي بقات عندي. ممكن انكم ديروا العقيق الا بغيتوه، ممكن تخليوها ما قلت لكم خاويين ما ديروا فيهم والو. هانتوما البنات انا غير حطاهم ما بخيطاهم ما والو. ما هادو وهذه اللي صايبت معكم دابا هي هذه. الافكار كيبقاو لكم، بغيتو ديروها بالعقيق، بغيتو ديروها بالحجر صغير، بغيتو ديروها هكاك سامبل. ممكن ديروا في وسط منها شي دويدات يكونوا صغيورين على شكل وريضه. بالنسبه لهذه اللي كبيره شي شويه، اما هذه راه صغيره. نتمنى ان شاء الله هاد الموديل ينال الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.